سلام الناس، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي يكون فيه لا مورينغ اللي كتجي زوينه بزاف ومقرمشه اللي كيزينوا بها الصوت وكذلك لانيفرسير. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو لايك وتبارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. ونبداو المكونات. اللي ما فيهمش بزاف، يعني اقتصاديين. فعندي هنايا في المكونات، عندي هنايا ابيض ديال البيض اللي هو البلون دوف، عندي 110 غرام، وعندي 220 غرام ديال السكر اللي يكون رقيق، وعندي لافاني، وعندي لي كولورون، عندي الغوج والفيغ والبلو، ويعني كتبقى الاذواق مختلفه، يمكن لك تستعملي الالوان اللي بغيتي. وعندي هنايا المايزينا والخل، فغادي ناخذ الابيض البيض ديالي وغادي نطلعو على هذا الشكل هذا. غير يبان لينا الابيض ديالي يعني ولا على شكل ثلج، فكيف ما غادي تشوفوا معايا. فغادي نستمر في الخلط ونكونوا يعني مجهدين الباتور ديالنا حتى نحصلوا على هذا الشكل هذا. فعاد غادي نبداو نضيفو في السكر ديالنا غير بشويه بشويه، وحنا بطبيعه الحال كنطلعو في لامورينغ ديالنا، وهكذا نضمنوا يعني المورينغ ديالنا غادي يجينا ناجح. فكيف ما كتشوفوا كنبدا نضيف السكر وانا كنخلط، والباتور ديالنا يكون مرتفع في السرعه ديالو. حتى نحصل القوام اللي بغيت. وانا غادي نضيف معلقه كبيره ديال النشا لهداك السكر اللي بقى ليا، فخليت تقريبا 4 معالق ديال السكر وضفت ليه هذيك المعلقه الكبيره ديال النشا، ونخلطوه مزيان ونضيفوه المورينغ ديالنا. وحنا بطبيعه الحال كنخلطو ما نوقفوش، نستمروا في الخلط. فكيف ما كتشوفوا بدا المورينغ ديالي كيطلع ليا. واخا يعني بان لكم المورينغ ديالكم قبط يعني في راسو، ما تحبسوش يعني من الخلط. فغادي نضيف هنايا واحد قطره ديال لافاني، ويمكن لكم تنكهوا بالفرامبواز او الفريز اللي بغيتو. وغادي نضيف هنا معلقه كبيره ديال الخل، كيف ما كتشوفوا تكون عامره، فانا يعني تفكت ليا وعمرت المعلقه. وغادي نخلط، فيعني ما كيأثرش على لا مورينغ ديالنا داك الخل، بالعكس لا هو ولا لي زاروم يعني اللي درت. فغادي نستمر في الخلط
مزيان حتى نحصل على القوام اللي بغيت بطبيعة الحال. فكيف ما كتشوفوا فراه مازال لا مورينغ ديالي ما وجدش، واخا يبان لكم قبط يعني في راسو. فغادي نخليه حتى يقبط ليا مزيان على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. فغادي ناخذ المورينغ ديالي وغادي نقسمه على 3 كيف ما كتشوفوا. كننزل يعني البول ديالي كنقلبو، والمورينغ ديالي ما كتهبطش قابطه في راسها مزيان. فكيف ما قلت لكم غادي نقسم لاباري ديالي على 3 وغادي ندير لي كولورون اللي بغيت. وبطبيعة الحال لي كولورون تغربلوهم. فغادي ندير هنايا الغوج ونغربلو مزيان. فكيف ما كتعرفوا يعني لا كويزين ديالكم كتكون فيها الرطوبه، هذاك الشيء علاش لي كولورون ديالكم كيوليو يعني كيديروا هذوك لي غريمون كيوليو يعني مكركبين ما كيبقاوش بودغ. فلهذا يعني غربلوهم. فكيف ما كتشوفوا حصلت على هذا اللون هذا على شكل يعني غوز، والثاني غادي نلونو بالفيغ. ويمكن لكم ديروا لي كولورون اللي كيكونوا ليكيد يعني بحال فبعد ما لونت لا مارينغ ديالي فغادي ناخذ هاد بلاستيك غذائي وغادي نضيف على هاد الشكل هذا اللون الاول واللون الثاني، نضيفوهم يعني حتى بعضياتهم باش هكذا يعطيني 3 ديال لي كولور. فاش نبوشيهم يعطينا يعني 3 ديال الالوان. وغادي نلف البلاستيك ديالي على هاد الشكل هذا. فكيجي يعني المنظر ديالو زوين بزاف. وغادي ناخذ بوش جوطابل، وعندي هنا لادوي فيمكن لكم تستعملوا اي لادوي عندكم. وغادي نقطع البوش ديالي ونضيف فيه المورينغ ديالي على هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. وغادي ناخذ الصفيحه يعني اللي غادي ندير فيها المورينغ تكون فرشه بالبابي سورفيليزي، ونبدا نبوشي في المورينغ ديالي. فانا عندي هاد لي تيش، ويمكن لكم تستعملوا هذوك الاعواد ديال لي بوب كيك. فانا هنا يعني ما رديتش البال، دركت الكاميرا ومازال غادي نعاود معاكم اشكال الاخرين اللي باينين. فكيف ما كتشوفوا يعني ساهل كندير دي غوزاس على هاد الشكل هذا وكيعطيوني 3 ديال لي كولور في كل وحده.
والاشكال يعني ديروا اللي بغيتو. فكيف ما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا. والشكل الثاني غادي نديرو بهذا الشكل هذا، حتى هو كيجي زوين وسهل يعني. والشكل الثالث غادي نديرو بهذا الشكل على شكل يعني شجرة، كيجي زوين بزاف. والاشكال يعني كتختلف، والتزيين يعني كيبقى على حساب الرغبة ديالكم. فانا زينت هنايا بهاد لي بيغل الكبار والصغار، فيهم يعني الالوان وفيهم على شكل قلوبة، كيجيو زوينين بزاف. فبالنسبة يعني الطياب فانا طيبتهم في الفرن يعني عادي ديال الغاز، ويمكن لكم طيبوهم في الفرن الكهربائي اللي الطومبيراتور ديالو 170 درجة، يطيبوا 90 دقيقة. ما تزيدوا ما تنقصوا باش يجيكم كروستيون وما يتهرش ليكم وما يتشققش ليكم في الفرن بطبيعة الحال. فانا طيبته في الفرن العادي ديال الغاز، سخنته مزيان حتى سخن لي الفرن ديالي، عاد نقص عليه ودخلت ليه المرينغ ديالي. والنار بطبيعة الحال تكون غير مهيلة، يعني ديروها كي الشمعة. كيف ما كتعرفوا يعني المرينغ خاصو غير ينشف ما كيطيبش، يعني كيطيب يعني غير في السطح ديال النار. فكيف ما كتشوفوا المرينغ ديالي كيجي مقرمش وزوين، كيجي كروسيون. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه ان شاء الله وينجح معكم. فهاد لاغوسيت يعني ناجحة 100%، وهي يعني المعتمدة عندي لا في الخدمة ولا في الدار ولا في الطلبيات بطبيعة الحال. والطريقة ديال الاحتفاظ ديالهم فغادي ديروهم في بواطة اللي تكون مكتدخلش الهواء، وتفرشوا لهم يعني البابي سورفيزي وتسدوا البواطة ديالكم، فيبقاو عندكم يعني حتى ل3 شهور حتى لشهرين، كيبقاو هما كيبقاو كروسيون ومقرمشين بحال يعني يلا طيبتيهم. وبطبيعة الحال ما ديروهمش في الثلاجة، ديروهم في المكان يكون ما فيش الرطوبة، يعني ماشي في كوزينة. وهذا هو طريقة الاحتفاظ ديالو. وهذه راه نفس لاغوسيتر حتى هي، فالمنظر ديالو كيجي زوين بزاف. ونتمنى ان شاء الله تجربوهم وينجحوا معكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غالي واقرب من الوريد، حالتي تتشخص قلوب.